عيل من لجان الاهلي يبعت لي فيديو العنوان ابراهيم فايق اتذكر ياخد مرتضى غسيل ومكوى. انا ما عنديش وقت اخش على ما فيش، بس شفت العنوان فرديت على ابراهيم لان العنوان بيشتمني. تمام. فناس كتير كلموني قالوا لي العنوان غير اللي جوه، عشان بقول له يا ابراهيم ما تزعلش، بيحطوا عناوينه. انا بقول لك هو ما تزعلش، انما انت لما يجي لك فيديو مرتضى منصور خد ابراهيم فايق غسيل ومكوى، لا هيبقى ليه رد، هيبقى ليك رد فعل، ورد فعلك اللي انت عملته بعد ده وكله شتيمه كله. انت المكتب ما ترفعوش بيه قضايا، هو حد يرفع قضايا ليه؟ لان في بقى دلوقتي لجان في الاهلي او لجان تبع عباس والعتال والشله دي يا استاذ محمد يا مصطفى. ها انت فاكر لما تشيل صورتي من جنبك يعني هزعل؟ انت بتغلط يا محمد. انا قلت لك من فضلك اللعيبه مش ناقصه حد يوقعها. وسع يا محمد، اللعيبه خريانه مدريانه لوحدها يا اخي. وافضل يا كابتن ازاي مش يا كابتن مش يا كابتن لما لعبت يا كابتن بس اسمع طيب يا ده يا ابو الدهب ده هو حر يقول اللي مش معانا يا كابتن غلط حاجه وهو بيقول حاجه وهو عمال ينطش. يا كابتن هلطش ازاي؟ لعبت اللعيبه بتاعت الزمالك بتقع. ايه ده يا كابتن؟ مين اللي وقع الفرقه اللي عاشور ده يطلع احتراف ب 3 مليون كابتن ابو الدهب دولار. عايز تاني كابتن رضا فين اللي طفش؟ كابتن ابو الدهب يقول اللي هو عايزه وحضرتك تقول اللي انت عايزه. كابتن رضا مش ابو الدهب لا هينفع يا عم. ايه ده اشرب الكركديه اللي جاب لك صلاح يا كابتن ماشي. قاعد بتدور على عم صلاح اهو جاب لك الكركديه. مش هسمع حاجه. اشرب مش هسمع حاجه. مش هسمع كلامه مش اشرب الكركديه. لا مش انت بتعرفش. انت مش عاوز اقول لك الحقيقه يا كابتن. كابتن ابو الدهب صلوا على النبي يا عم في قلبك. ده انتوا قاعدين مهجصين هابدين بتقطعوا في الاهلي مع بعض على الهادي. اشرب الكركديه.